حلوين، يا رب تكونوا كويسين. النهارده جايه اقول لكم على اكتر هديه عجبتني واكتر هديه جات لي فرحتني قوي. انا بحب نوعيه الهدايا دي جدا. النهارده هتشوفوا شويه هدايا تبقى حلوه قوي، اما تجيبوها لاي حد هيتبسط جدا. واول حاجه وهي دي. بصوا بقى، انا بحب قوي الهدايا اللي بتكون عباره عن صور، لانها بتبقى كلها ذكريات وبتبقى حاجات حلوه قوي. يعني انا بحب قوي هدايا الصور. بصوا البرواز القمر ده، عايزه اقول لكم ان اميره بتعمل حاجات حلوه قوي قوي قوي. بتعمل كل انواع الهدايا اللي انتم ممكن تهدوها لاي حد، سواء بنات او ولاد. فحاجه حلوه قوي قوي ان انتوا تطبعوا الصور على حاجات مختلفه. تقدر تطبع لكم الصور على مجات، على ميداليات، وكمان بتعمل افكار هدايا حلوه قوي. ودي كانت اول حاجه من حاجات اميره وعجبتني قوي. دي اكتر صوره انا بحبها لنفسي. عايزه اقول لكم ان انا بحب قوي البراويز اللي بيبقى فيها الصور. عايزه اقول لكم الخامه بتاعتها حلوه جدا، الخشب نوع نظيف، الصوره مطبوعه حلوه جدا وجميله. فانا بنصحكم ان انتوا تعملوا هدايا زي دي للناس اللي انتوا بتحبوها. ودي كانت اول حاجه، وزي ما انتوا شايفين اموره قوي قوي قوي. انا يعني. تعالوا بقى نشوف كمان اميره بتعمل ايه وممكن نستفاد منها في الهدايا في ايه كمان. قلت لكم هي بتعمل طباعه للصور على اي حاجه. وهنا بقى كانت الميداليات. بصوا الميداليه اموره ازاي، والصور حلوه قوي. هعمل لكم زوم عشان تشوفوا معايا الصور اللي محطوطه عليها. بصوا دي صورتي انا ويحيى، بحب الصوره دي جدا. والجنب التاني صوره بتاعتي انا. فدي ميداليه شيك قوي قوي قوي، وهديه جميله قوي لاي حد. فبتبقى اموره قوي لما تعملوا لحد صور على الميداليات. ودي كانت ميداليه تانية لصورتي انا واحمد، برضو دي اموره جدا جدا. وعايزه اقول لكم ان هي يعني الماتيريال بتاعها امور، ممكن تعملوها جنب واحد كده، وممكن تبقى صورتين زي ما وريتكم الشكل ده. فكره الميداليه اللي عليها الصور حاجه اموره قوي قوي، وبتفرح اي حد تجيله الهديه دي، لانها بتكون هديه مختلفه. وخصوصا لو انتم مختارين صوره معينه الشخص ده بيحبها، زي ما انا كده كنت مختاره صور انا بحبها. نيجي بقى للحاجه القمر دي. زي ما قلت لكم هي بتطبع كمان الصور على المجات. فممكن بدل اللي انا عاملاه ده تكون مختارين صوره لحد بتحبوه، او صورتكم انتوا على المج، تبقى حلوه قوي. بس انا بحب قوي الحاجات التشجيعيه دي في المج كده الصبح، بتبقى حلوه قوي. بصوا ده بطوط مش محتاج حد يشجعه، بطوط محتاج فلوس تدلعه. فبصوا القمر دي في الجنب التاني، انا عايزه حد يمشي ورايا ويشجعني ويقول لي توت توت شد حيلك يا كتكوت. بص انا بحب قوي الحاجات دي، بتبقى لطيفه جدا وبتبقى هدايا كده لذيذه. فكمان هي بتعمل الطباعه على المجات. يعني ممكن المج ده يبقى عليه حاجه تانية خالص، ممكن يبقى عليه صوره كمان بتاعتكم. فدي كمان هديه اموره قوي. عايزه اقول لكم ان كل الحاجات دي هتلاقوها في اللينك اللي انا سايباه. اميره بتعمل كل الاشكال الهدايا اللي احنا ممكن تبسطنا وتبسط كمان حبايبنا. يعني لو انت محتاره تجيبي هديه ايه لصاحبتك، لخطيبك، لجوزك، عايزه اقول لك ان الهدايا الاموره دي بتبقى حلوه قوي، وبتبقى ذكرى، وبتفضل موجوده عند الشخص اللي انت جايباها له، وبتبقى حاجه حلوه قوي. عايزه اقول لكم كمان ان اسعارها حلوه قوي، وكل الحاجات بتاعتها لذيذه. سايبه لكم اللينك، وعايزاكم تتبسطوا زي ما انا اتبسطت كده، وتجيبوا هدايا حلوه زي الهدايا دي. باي باي.